السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في تمام صحة واحسن حال. قبل ما ابدأ معاكم الفيديو ما تنسوش الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. الفيديو بتاع النهارده يا بنات روتين يوم الجمعة، هنقضيه كده مع بعضنا في المطبخ. اجمع بركة عليكم وعلى أمة محمد اجمعين. اول حاجة كده بدأت بيها يا بنات، اول ما دخلت المطبخ قلت هعمل صينية كيكة، فقلت هي ابدأ بيها بما ان الغدا بتاعنا النهارده رز وملوخية وفراخ، فالفراخ ما بتاخدش وقت خالص ولا الرز ولا الملوخيه، فقلت هبدا كده بصينيه الكيكه معاكم. اول حاجه كده بدات بيها يا بنات، جبت كده الخلاط بتاعي، حطيت فيه كوبايه من الزيت، كوبايه من اللبن، كوبايه الا ربع من السكر، 3 بيضات، 2 باكو فانيليا، معلقه صغيره من الخل، وضربت كل المكونات دي مع بعضها في الخلاط. الكيكه بتاع النهارده يا بنات دي كيكه الرواني او كيكه السميد، اللي هي بنعملها بدقيق البسبوسه اللي احنا بنشتريه من عند العطار اللي هو السايب. تقريبا الكيلو بشتري ب30 جنيه حاجه زي كده يعني. المهم جبت كده الطبق بتاعي، طبعا بعد ما ضربت كل المكونات اللي معايا، البيض والسكر والزيت واللبن والفانيليا كله في الخلاط. جبت كده الطبق اللي انا هبدا ان انا اعجن فيه صينيه الكيكه بتاعتي. حطيت فيه كوبايه من دقيق الابيض العادي بتاعنا، وكوبايه من دقيق السميد اللي احنا بنشتريه من عند العطار. دقيق السميد ده يا بنات ده خام، مش الاكياس اللي احنا بنشتريها الجاهزه بتاعت البسبوسه، لا هي الدقيقه بس دوت بيكون خام معلوش اي اضافات. ده بتشتريه بالسايب كده بالكيلو. خدت كوبايه من دقيق السميد وكوبايه من دقيق الابيض، حطيت عليهم رشه من الملح، حطيت عليهم كيس من البيكنج باودر او كيك شيف يعني على حسب اللي موجود عندك، وقلبت كله مع بعضيه. وهنزل بقى بالخليط اللي معايا اللي هو البيض واللبن والسكر والزيت والفانيليا. وطبعا ما تنسيش معلقه صغيره من الخل. ما بتغيرش طعم الكيكه خالص، بس بتخليها هشه كده وجميله، وكمان بضيع اي زفاره. احنا حاطين فانيليا بس برضو الخل يعني حاجه قويه. بس كده هخلط كل المكونات دي، طريقتها سهله خالص خالص وبسيطه، ما بتاخدش معاكي اي وقت. في الوقت دوت قبل ما ابدا ان انا اجهز او احضر صينيه الكيكه بتاعتي، كنت مولعه الفرن. وكمان الكيكه دي احنا بنعمل لها شربات زيها زي الكنافه وزي البسبوسه وزي الجلاش يعني. بنحط كوبايه ونص من السكر، عليهم كوبايه ونص من الميه، عليهم نص عصره ليمون، وبنرفعهم على النار. انا ولعت الفرن وحطيت الشربات بتاعي على النار، اللي هي كوبايه ونص من السكر، كوبايه ونص من الميه، نص ليمونه، وسبتهم كده على النار. بعد كده بدات ان انا احضر معاكم اللي هي الكيكه. خلاص كده قلبت كده الخليط بتاع الكيكه كويس جدا، عشان خاطر ما يكونش فيه اي حاجه كده من تحت، تكون اي ترسبات في من تحت ولا حاجه في قاع الطبق اللي انا بعجن فيه. وجبت كده الصينيه بتاعت الصينيه ديت اللي هي طاجن الصواني المربع، هو بيكون مكون من 3 صواني، انا باخد اصغر صينيه فيهم، الصينيه الاخيره خالص ديت، عشان خاطر المقدار اللي انا عاملاه ده على قد الصينيه الصغيره. بجيب الصينيه بتاعتي بديها مسحه من الزيت، وبديها تعفيره كده من الدقيق، وخلاص كده. وبعدين ببدا ان انا اصب الخليط بتاعي وادخلها الفرن. طبعا الفرن احنا بنكون مشغلين، بتكون النار بتاعته عاليه. قبل ما ندخل صينيه الكيكه بتاعتنا بنهض النار، وبنحط الصينيه على الرف اللي في النص، عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر النار لو عالية الكيكة بتاعتك هتعلى وهتاخد لون من فوق، وهتبقى لسه القلب بتاعها ني. فاحنا على الكيكة بتاعتنا بتاخد حوالي كده نص ساعة، 35 دقيقة كده يعني، على نار هادية عشان تستوي وتتنفخ معاك وتاخد لون حلو بالشكل اللي انت هتشوفه معايا كده في اخر الفيديو. لازم تكون النار بتاعتك مظبوطة، يكون الفرن بتاعك مظبوط. خلاص كده في الوقت دوت كنت الملوخية كنت منجياها وغسلها. انا بس الملوخية مش بغسلها وهي بالعص بتاعتها، لا، انا بنجيها الاول، وبعدين بغسلها بشطفها كذا مره بميه فاضيه، وبعدين بنجعها بحطها في طبق كده او في بوله في شويه ميه، واحط عليهم معلقه من الخل كبيره، عشان خاطر ما اعرفش، انا بحب اغسل الخضار بتاعي بالخل والفاكهه يعني كده، عشان لو في اي حاجه كده ولا كده الخل بيقتل اي بكتيريا او اي حاجه مش حلوه يعني. وبعد كده بعد ما بنجعها شويه في الخل حوالي 10 دقايق الميه والخل، بروح مصفياها واداها شطفه تاني، وخلاص على كده، وبسيبها كده تنشف. انا سبتها كده تنشف بما ان انا كنت مشغله اللي هو المبرد الصحراوي ده، فكنت حطاها كده في صينيه، فرشه الملوخيه في صينيه، وسبتها كده تنشف على مهلها. يعني انا عملت صينيه الكيكه، دخلتها الفرن، وخدت الملوخيه بتاعتي طلعت خرطتها في الصاله كده عشان المطبخ عندي حر،
وانا بخرط الملوخيه كنت حاطه الحله فيها ميه على النار تغلي. بص لازم نرتب الحاجات بتاعتنا، الحاجه اللي احنا هنعملها عشان خاطر ما تاخدش اي وقت ولا اي مجهود ولا تحتاس يعني في المطبخ. والجو طبعا حر ومش يعني مش متحمل ان احنا ايه نبقى واقفين زهقانين ولا جرفانين يعني من الحر وكده. فكل حاجة بنرتبها مع واحدة واحدة كده، واليوم بتاعنا بيمشي كويس وبيمشي زي الفل بإذن الله. خلاص طبعا خرطت الملوخية، أنا كمية الملوخية اللي كانت معايا أو اللي أنا كنت شارياها حسيتها إن هي كتير علينا، إن أنا ما بعملش غير هما طبقين بس على قد ما إحنا هنتغدى وخلاص على كده، لأن أي ملوخية تانية لما بتتبقى بتتكب. فأنا قلت بدل ما أخرج الملوخية كلها وتقعد عندي في التلاجة تبوظ، فقلت إيه أقسمهم نصين، خدت شوية خرطتهم على قد ما هطبخ، والنص التاني طبعا برضو مغسول ونشف من المية اللي فيه. قلت اجرب ان انا احطه كده في كيس واحطه ورق كده زي ما هو في الفريزر، ولما اجي اعمل اطلعه كده اضربه على الكب، اجرب يعني كمجرد تجربه، لان انا جربت قبل كده ان انا اخزن الملوخيه وهي مخروطه في الفريزر بصراحه ما حبيتهاش لما جيت اعملها، يعني لقيت لونها اسود كده ما عجبنيش حتى الطعم بتاعها، حسيت ان هو ضايع. فانا لقيت حد كان عامل الفكره دي، اللي هو الملوخيه بتغسليها وبتسيبها تنشف وتحطيها في اكياس على قد الطبخه في الفريزر ورق، وتطلعيها تضربيها في الكبه بتاعتك مع شويه شوربه او شويه ميه، وتبداي ان انت تعمليها، يعني بتبقى زي شبه اللي هي الاكياس اللي احنا اللي بتتجاب من السوبر ماركت. فانا قلت هجرب يعني مش هخسر حاجه، انا كده كده ما تبقى معايا شويه ملوخيه، انا مش شاريه ملوخيه مخصوص ان انا هفرزها يعني، لا ده هم اتبقوا معايا شويه، فقلت ان انا ايه هعملها لو نجحت الحكايه دي معايا ولقيت الطريقه حلوه وتمام، اجيب شويه ملوخيه على بعضهم وانجهم وافرزهم يعني وكده. بس كده يا بنات طبعا في الوقت دوت جبت كده كمان حله وهبدا ان انا اعمل الرز. جبت كده حله كده حطيت فيها شويه من الزيت، غسلت كميه الرز اللي انا هعملها، انا بعمل حوالي نص كيلو من الرز، برضو طبقين على جدينا، باخد شويه منهم كده بحمرهم ياخدوا لون كده دهبي، وبعدين بنزل بباقي الكميه اشوح الرز كويس لحد ما يشخلل معايا كده في الحله، بضيف له الملح بتاعه وبعدين بزود الشوربه واسيبه على نار عاليه، وبعدين اول ما يبدا ان هو يشرب بروح مهديه على النار. بعد كده بشوف لو لقيت الرز بتاعي لسه محتاج شوربه بزود حبه كمان يعني مش كتير، عشان مش هنزود من الاول شوربه كتير عشان خاطر الرز ممكن يتعجن منك. فالمهم ان بنحاول نظبط على قد ما نقدر، وبنسيبه كده على النار هاديه لحد ما يستوي معانا. خلاص كده سبت عملت الرز كده وركنته سايباه كده يستوي كده على نار هاديه. هعمل معاكم الملوخيه، الفراخ كانت استوت، جبت الطاسه بتاعتي وبدات ان انا طلعت الفراخ من الشوربه وبدات ان انا احمرها في الزيت يعني وكده، ما رضيتش اعملها النهارده في صلصه، فقلت هعملها محمره. جبت كمان حله صغنطوطه كده ورحت حطيت فيها شويه من الشوربه، بحب اضيف في الشوربه نص مكعب من المرقه، وكمان بضيف فص توم ني مفروم يعني من اللي انا هعمل بيه القدحه بتاعه الملوخيه، باخد ايه قبل ما احمر باخد كده ايه حوالي كده فص توم كده ني واحطه في الشوربه. الشوربه بتاعتي بتغلي، ببدا ان انا انزل بكميه الملوخيه واقلبها. لو لقيت القوام بتاع الملوخيه بتاعي خفيف بزود حبه ملوخيه تاني، لو لقيت القوام بتاع الملوخيه بتاعي تقيل مني يعني اروح مزوده شويه من الشوربه واقلب كده لحد ما ايه ما اوصل للقوام الملوخيه اللي انا عايزاه. بعد كده الملوخيه لما بتبقى تقيله زياده عن اللزوم بصراحه بتكون مش حلوه ما بتتاكلش، ولما برضه تكون خفيفه تحس ان هي برضه يعني هي حلوه القوام اللي هو الوسط، ولا خفيفه ولا تقيله. بعد كده ايه حمرت طبعا الملوخيه ما بتغليش يعني الملوخيه يا دوب بس كده تبدا ان هي تعمل إيه تغلي من الجناب كده بتروحي ايه طفي عليها. جبت كده الطاسه حطيت فيها شويه من الزيت وحطيت فيها التوم بتاعي وحمرت التوم ونزلت بشويه كزبره ناشفين على التومه المتحمره وبعدين طشيت بها الملوخيه. بس كده يبقى ده كده الغدا بتاعنا بتاع النهارده، ادي كده الملوخيه بتاعنا بعد ما خلصت وادي الرز كمان وحمرت الفراخ وصينيه الكيكه يا بنات بشكلها الجميل اللي انتوا شايفينه ده بسم الله ما شاء الله، طلعت هشه وخطيره والله العظيم، طلعت بجد تحفه. حابه تزينيها بجوز هند على الوش براحتك. انا برضو لما بيكون جوز الهند متوفر عندي بروح بعد ما بتطلع من الفرن الشربات بيكون بارد، بتكون انت طبعا عاملاه من قبليها بيكون برد، بتروحي صينيه الكيكه طالعه من الفرن وتروحي واخده كده الشربات بتاعك زي الكيكه بتاعتك بالشربات، وتروحي بعد ما الكيكه بتاعتك ما تشرب تروحي جايبه شويه جوز هند كده وتروحي رشاهم كده على الوش. برضو
من برضو بحط جوز هند في العجينه بتاعتي اثناء وانا بحضر لسه صينيه الكيكه. برضو باخد كده معلقه كبيره من جوز الهند واروح حطاها في الدقيق معايا وانا اثناء ما هعجن صينيه الكيكه. بس النهارده بصراحه ما كانش عندي جوز هند، فقلت مش هوقف الموضوع على شويه جوز هند يعني وكده. فهعمل المكونات الاساسيه. هو جوز الهند ده اضافه بس مش اساسي يعني معانا. فاحنا بنعمل الحاجات اللي هي الاساسيه، وبعد كده اي اضافات لو موجوده بنحطها، مش موجوده خلاص بنستغنى عنها عادي يعني. الموضوع مش هيقف على كده. خلاص يا بنات اتغدينا والحمد لله، وشربنا الشاي ودخلنا كده نعمل ايه بقى. المواعين يا بنات اتراكمت معايا ليه. انا يعني طول ما انا واقفه في المطبخ بعمل الاكل، بعمل الغدا، بعمل عشاء، بعمل اي حاجه بعملها، الطبق اللي بستخدمه بغسله اول باول. بس طبعا النهارده الجمعه والميه بتقطع عندنا، هي بتقطع على طول، بس بتقطع بالزياده يوم الجمعه، يعني بتقطع فترات اطول يوم الجمعه. ف... فاثناء ما كنت بعمل الغدا الميه كانت رايحه يعني من عندنا. فالمهم رحت قلت مفيش مشاكل، نتغدى خلاص الغدا بتاعنا ونتغدى ونشرب الشاي، ويمكن يكون ربنا كرم والميه تكون اشتغلت. بالفعل الحمد لله غدينا وشربنا الشاي والميه اشتغلت. وبعد كده رحت دخلت كده على المواعين، قلت اغسلهم عشان ارتاح منهم. انا غسلت المواعين ومسحت الرخامات ومسحت كمان وغسلت البوتاجاز بتاعي، بس المقطع بتاع غسيل البوتاجاز مش عارفه مجاش معايا ليه، يعني تقريبا كده اتحذف مني في المونتاج. بس كده يا بنات، ودوت الروتين بتاعنا بتاع النهارده يا بنات. يا رب الفيديو بتاعي كده ينال اعجابكم. حابه بس افكركم لو وصلتوا معايا لحد هنا ونسيتوا تحطوا لي لايك، يا ريت تنزلي تحت تحطوا لي لايك، وكمان كومنت حلو منكم تشجعوني بيه، واشتراك في القناه لو اول مره تشوفيني كده، وشاركي الفيديوهات بتاعتي مع اصحابك عشان الفيديو بتاعي كده يتشاف واكبر عدد من الناس تشوف الفيديوهات بتاعتي كده وان شاء الله كده ربنا يعني يكرمنا يعني باذن الله. وحابة أشكر الناس الجديدة اللي دخلت معايا في القناة، وفي ناس كتير بسم الله ما شاء الله يعني. ربنا كده يكرمهم، بيكتبوا كده كومنتات حلوة، ربنا كده يجبر بخاطركم يا رب، ويرضيكم ويصلح حالكم، اللهم امين يا رب العالمين. ويجبر بخاطر كل حد بيجبر بخاطر كده ويكتب لي كلمة حلوة ويشجعني بيها، او يحط لي كده لايك او يشترك معايا في قناتي. ده وجودكم كده فوق راسي، والله العظيم والله العظيم بكون مبسوطة، وبدعي لكم اقسم بالله بدعي لكم. كل حد بلاقيه حاطط لي لايك كده وكومنت حلو منكم، والله بدعي له ما بيني وبين ربنا يعني كده. بقول بقى ربنا يجبر بخاطركم زي ما بتجبروا بخاطري، اللهم امين يا رب، ويصلح حالكم اللهم امين، ويصلح حالنا اجمعين يا رب، ويكرمنا ويحقق لنا كل اللي نتمناه. اي حد نفسه في حاجه ربنا يعني يديها له كده ويرضيه يا رب، ويطبطب على قلبه ويجبر بخاطره يا رب يا رب يا رب. الواحد امل في ربنا كبير ان شاء الله، يعني ان ربنا يجبر بخاطره كده ويرضيني. ونفسي نفسي نفسي امنيه حياتي اقسم بالله ان القناه بتاعتي دي تتشاف كده وتكبر، ويبقى عندي ناس فانزات كده كتيره. هبقى مبسوطه اكيد يعني ان شاء الله باذن الله. خلاص كده يا بنات، خلصت المواعين بتاعتي وخلصتها كلها، بس ما حبيتش اطول معاكم عشان ما تزعجوش مني. وكده غسلت الحوض كده اخر حاجه. ده اجمل احساس في الدنيا لما الحوض بتاعك بيكون نظيف. بصوا، بعد ما غسلت المواعين رحت نزلت على الحوض كده، قلت جبت السلكه اللي هي البلدي، وقلت وحطيت شويه بريل وبتاع، وفضلت ادعك فيه عشان يلمع كده بالشكل اللي انتوا شايفينه. وشلت الصفايه وكده، وفضلت ادعك كده في الحوض كده من جوه، عشان خاطر الحته دي برضو مع الاستخدام والتفل بتاع الشاي والكلام ده كله والقهوه والحاجات دي بتصفر. فاول باول تغسلها كده عشان يبقى بيلمع معاك ويكون شكله كده يفتح النفس. مهما تحط فيه مواعين وكده لازم تغسليه تمرجيه المرجة الحلوة دي. هنا كنت بوريكم المساحة السكر دي، المساحة دي جميلة حلوة والله يا بنات، حلوة حلوة فعلا، بتسحب أي مية. كنت بفضل أنشف كده بفوطة صغيرة. لا بصراحة من ساعة ما استخدمت المساحة الصغنطوطة الجميلة دي السكر دي، بصراحة بسحب كده، بغسل الرخامة كده واكب عليها شوية مية واروح سحبة كده بالمساحة، بتنشف معايا أي مية. حلوة حلوة في استخدامها ولذيذة، ومش غالية، سعرها تقريبا 20 أو 25، يعني مش بمبلغ كبير ولا حاجة. بس في حاجات بتكون سعرها رخيص والله، وممكن تكون انت مستهونة بيها، بس بتطلع في الآخر بتطلع حاجة لذيذة كده حلوة وبتفيدك يعني في المطبخ بتاعك. احنا بنشتري الحاجات اللي على قدينا، اللي احنا ينفع ان احنا نشتريها في الايام اللي احنا عايشين فيها، في الغلا اللي احنا عايشين فيها. بنجيب اي حاجه كده تبسطنا وتفرحنا، وهي من اكتر الحاجات اللي ممكن تبسط